الا تسد عليا الباب عيط لي حل عليا. السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في واحد الفيديو جديد اللي غادي نوثق فيه واحد ال voyage من اسفي لاقشور. دابا في محطة ال train ديال اسفي، والاجواء كيفاش دايرين. مشيتش لابس مزيان، غير تيشيرت وواحد الشورت صغير. كاين البرد، البرد ديال بصح مع الصباح. نتخيل كيفاش تكون اقشور تمايا ديما يكون فيها البرد، ونتمنى ما يكونش البرد بزاف. ايوا كيف ما العادة شديت هاد اللعيبات هادو باش نشد فيهم الطريق، التليفون باش تفرجوا في شوية السيريات اللعيبات. هادشي اللي كاين، خليكم معايا. يلا وصلت للشاون، واحد الحالة مع واحد الطلعة تبارك الله، تمارة ديال بصح حتى العمالة. دابا في هاد شوية العمالة. مدينة زوينة، ولكن المشكل ديالها أنها كلها طلاعي وشوية تشويس هنا على اليمين ولا على اليسار، هما بجوجهم كيديو نفس البلاصة يمكن. بصح. صباح الخير عليكم. يلا فقط دابا غادي نمشي نفطر، ما عقلتش على الطاكسي ديال الاخ نسول عليهم، نمشيو نستمتعوا بهذا النهار. خليكم معايا. يلا ساليت الفطور ديالي، كنت كنسول السيد اللي خديت عنده الفطور على الطاكسيات حيت ما عقلتش عليهم. مرة كنت جيت بالطوموبيل ومرة كنت جيت مع الدراري شحال هادي، ما عقلتش فين كاينين. سولت عليهم قال لي en tout cas راه حولوهم من جهة المحطة، وهاد زاب غيمشي لاقشور، السيد ديال الاقشور تحول وحده المحطة. حنا جايين في الطاكسي، بانت لي واحد الطريق حتى هذه جينا فيها 30 كيلومتر، بانت لي واحد الطريق فيها غير 14 كيلومتر بين اقشور وبين الشاون. فاش سولت من الطاكسي علاش ما كيجيوش معايا، قال لي على ود حيت كاين فيها شي طلعه وقيله صعيبة، وحيت بنادم كيبغي يوقف يتصور. قلت ليه شنو كاين ما يتصور تما؟ يقول جاوبني واحد السيد كان راكب معنا، لا كاينه شي حاجة تما مزروعة كيبغيو الناس يتصوروا معاها. vu que ان ما كاينش طاكسيات اللي كيديو تما، وما عنديش كيفاش ندير نمشي à pied حيت بعيدة 14 كيلومتر بزاف. الا دبرت على موتور ضروري غادي ندوز من ديك الطريق شي نهار باش نشوف شنو كاين ونتصور فيها. دخلت اقشور دابا راه كان عامر اكثر من هكا، الصخر ما كانش كيبان اول مرة جيت ليه مع الجفاف ولا كيبان الصخر. ما عمرني مشيت للقنطره ربي، اول مرة غادي نمشي ليها. ديما كنجي كنمشي غير للشلالات يا اما الكبير يا اما الصغار. هاد المرة غنحاول نمشي للقنطره ربي ونشوف واش كاين ما تما كيدير الدعوة. غاديين وكتلقاو بزاف د القهوات صغيورين، شي قهوة المهم شي براكات فيهم داكشي اللي تبغيو، فطور غدا. كاين جليسات وحده على جنب ديال الواد اللي بغى يتبرد مزيان. صراحة تشهيت شي جلسه بحال هادي، نغرقي شوية بقى شي بلاصة فين نعوم، شي بلايصه حتى شي حدا الواد ونطلق رجليا، حيت بغيت نحس بالوفره ديال المياه. surtout عندنا واحد المشكل ديال الماء كيقطعوا لينا في الدار، بونس اقليم اسفي كيعاني كامل من هذا المشكل. نحس بالوفره ديال الماء كيف ما كانت قبل، du coup كاش نجلس في شي بلاصة اللي نحس بالماء موجود، surtout الماء د الشريب حيت ما بقيناش كنشربوا من الروبيني كاع. Anyways خلينا من هاد ال sad story هنا نتمتعوا بهاد الشيء. غادي نبدل حوايجي هنا حيت كيبان لي السبادري غتكرفص، ما عنديش من غيرها، جبتها غير هي والقضية ديال المشي. لا بدلت الحطه اللي جاتكم، الحطه هذه الحطه ديال التماره باش نعفط على ريبي وانا هاني. السلام عليكم. صحة. وعليكم السلام. صحة. ديال المعلم d'origine، ما عندناش معلم من فصل. يا سلام، المايه زوينة هنايا ديال العومات صراحة. شي عومه من ورا هاد التماره هادي اسم المعادي، واش مشيت مزيان. هاد الهبطه هادي ميمكنش، الا زلقتي هنايا صافي راسك كلشي حاجة راه بان شوية. هي الصراحة بغات تجري. الا بقيت غادي بشوية مع البوا ديالي نقدر نزلق ولا شي حاجه. مشيت physique physique، ماشي. تحية صحاب الباك، حافظ سيدي ربي، الله يسر الامور. يا سلام يا سلام، هاد الجو هنا راه ما يمكنش، رائع. ماشي كتقلب نديرو الطريق القنطره. علاش خصك تسافر وانت باقي jeune وباقي فيك ما يتمشى؟ عرفتي كاين شي ناس هنا كبار عيب عليهم يتمشاو ويطلعوا في الطلعات. سافر وانت صغير، وسافر انت لست بالشجر. Merci. OK، الله يسعدك. قنطرة سيدي ربي، شتيها الا طاحت عليك هذه هذه حق مشى. كيبان لي احسن spot تقدر تعوم فيها هي ديك الاولى اللي في كاع. قلت لكم هاد البلاصة العومان مغرقة واحد شويه، وكاين بلاصة من كدير التليحات تقدر تغطس شي شويه. لا رجعت من اقشور، كانت تمارة شويه، تغديت تما. بالنسبة les prix شوية غاليين حيتاش حسب ال logistique التقديه ما كتوصلش بالسهل. Anyways، كانت expérience زوينه. صباح الخير عليكم. انا باقي كندور في مدينة قديمة في شفشاون. دخلت دابا لقصبه شفشاون باش نشوف باقي السيد الحر. كنعقل واحد المرة جيت لهنا والعشرة شحال هادي، كنا عيانين الصبر، دخلنا شفنا شي بلايص، بان لينا واحد السلاسل كبار، خلعنا وحنا نهربوا. الجماعة كيدخلوا فابور، الجماعة كيدخلوا ب 30 درهم. شوف السقف كيفاش داير. Don't you miss the good old days? اللي كنا فيه سميتو Portuguese Tower، هذا السجن التاريخي. الا تسد عليا الباب عيط لي حل عليه. واو، والله شي كيخلع. هادو هما الاصفاد، هادو هما اللي قلت لكم، ولكن كنا شفنا كانوا كبار بزاف. هنا كيشدو. واو، شنو كنتخيل هذاك الانسان اللي كان محبوس هنا، اولا شحال ديال الناس كانوا محبوسين هنا ودايرين ليهم هاد الاصفاد. تخيل معايا شحال من واحد داز من هاد الاصفاد، شحال من روح كاينه هنا. واو، اللي توفى sûrement يكونوا كاملين توفاو، حيت هادشي كيبان قديم. Je pense pas باقي شي حبس كيحبس بهاد الطريقه. ما نعرف، خصنا vandalisme، كيكتبوا في الحيوط، شوف كاع. دابا هادي je pense pas رجل البشر تكون هنايا، زعما رجل البشر دخل هنا ما كنظنش، الا لا كان عنقو. هو shit shit، that's cool. هذيك الساعة وقيلا حيت كنا عيانين بزاف، تخيل لينا داكشي كبير بزاف. والله ضحكت معاك حيت راه هذا راه حبس. واش غدير بها؟ كاين هادشي بزاف هاد هذه ديال 1471، قرن 15. تاريخ، تاريخ تبارك الله. هادشي راه كاع ما كنت عارفو كاع. تسد عليك شي باب. هذا هو اللي هذا خدت. السجن راه وصلت تحت غير تسد. سدينا، كاين شي باب ديالو مازال لتحت. ولكن لا تسد صافي. ما دير. كاملة راه حبس. والتاريخ الصراحه. تاريخ تبارك الله. شتي الشاله اللي في الرباط؟ حتى هذيك كيعاودوا. الشاله كيعاودوا عليها زوينه، ولكن ما حنا كيعاودوا عليها بزاف مزيان. داكشي الاثارات قادو، داكشي زوين وقع كلشي. تاكل تما. كنتلاقيت مع واحد البوليسي gardien ديالها، هو اللي كيحل واقيلا دوك السوارت، قال لي جي شي نهار داكشي واعر، ولكن باقي ما شاله فنه فنه. غندور. فين يبان فن. شكرا شكرا، بصحتكم، شكرا. بحال هكا ما كاينش الزبون. واش كتبغيتي؟ نعم. سميت هاد la race؟ ماكاو. ماكاو. الارا. ارا، ماكاو الارا. اليوم غادي نتحرك عند الدراري الفاس، بسلامة شفشاون.